واحدة. هاي الشجرة مغطية. خليكم يجيو الخير مكتب. شوفوا regarde la place de Annaba. Regarde. تقولوا l'Algérie ما عندهاش la plage. Regarde la plage de Annaba. Le nom تاعو شابي. هذا البحر شابي de عنابة. كانوا في فرنسا يعيطوا لها Bone. Bone-la-Coquette. هاي اللي خص كيف القهوة تاع النساء بيجون sécurité، ما كانش رجالة ما يدخلوش. هاو les meubles. Regarde les meubles. Regarde. Regarde le sous-sol. Regarde. شوف ال bloc. Regarde ال bloc. طلع الصورة. راني ساكنة فيه. هنا ساكنين في جهة La Caroube هنا. هنا La Caroube. La plage de La Caroube. شوف. هاو La Caroube نعت هنا. هاني شوف. شوف regarde La Caroube. La Caroube تاع عنابة. تقولوا على l'Algérie ما عندها حتى شيء، les baraques، انتوما des baraques تاع الطين، حتى البراكة لا تبنيو، تروحوا تجيبوا التراب بالجبل وتبنيو وتبيضوا. أما rien va acheter un bidon de peinture و peinture بالتراب وتفقي على الناس، يعطيك موت ان شاء الله، تموت ان شاء الله. خلينا من الناس يا يما، جيب لك موت على الشيء اللي دايرته في يمك. انا كون جيت من امك ما بقيتش نهضر معاك، خلاص نذبحك هكا، نذبحك هكا ونشرب الدم تاعك. تخرجي في كرشك مع واحد كيما هذاك وسارح هذاك بالدواب، اعمل له 10 دوابات وخليه يجيب للناس الماء. هذاك اللي كان في الحبس تخلى على drogue. شنو على تخلى عليه يخص ب10 واحد كيما هذاك. Regarde sa famille des pauvres مسكنوا ما عندهم l'argent بالشكاير تاع صوارد. شكون هذوما؟ وهما العام les cabas هاي من هكا يتكسوا من عند الناس وياكلوا في اللوبيا والحمص. عندهم واحد النساء عندهم les corps ودوك الرجالة تاعهم. يما والله ما هو موضوع. خليني. صحيح نحبس انا والله ما نقدر. انا je l'aime pas avoir هذوك les messieurs تاعهم و les dames تاعهم. يغسلوا القرابيج la vaisselle وكلها ميكا. يا سيدي انا كملت. خليني regarde la plage, regarde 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 ال calme. شوفوا la plage تاعنا وجميل هذيك اللي راهي الرقيقة هذيك، هذيك يقولها روحي للطبيب يعطيك شوية fortifiant وانت على عام وانت تطلبي. ها والاخرى ديك عزيزه، ديك عزيزه ديك اللي ما عندهاش لقمة، ديك لا عندها لا لقمة لا باب لا ام. c'est صح. لقات راجل يخيلمها وعنده كاميون وهي تطلب ولدها يمرض اديه للسبيطار وعنده bébé عنده كاميون. الناس يخشوا للجماع يكسيوهم لي وهي تاكل على عام دجاج محمر وعلى عام الحوت وعلى ولد قال لي تطلبي. طيب خليك غير شوف regarde l'hôtel تاعنا تاع صبري، regarde l'hôtel de صبري tu vois. شوفوا l'hôtel de صبري ها. وجميعنا نقولوا اعطى ربي يعطينا نروحوا للطبيب، اعطى ربي يعطينا ناكلوا، اعطى ربي يعطينا نكسي ولادنا للجامع. جميع عندك كما اخي. ويخدم عندهم voiture عليه. الاخر aussi نهار تروح يطلب بهذيك السكيلات هذيك بيضان هذيك كان راهي تروح تداوي روحها في السبيطار هذيك. هيا c'est bon، انا كملت. خليني فدوا هادو هما. هاي خدينا صاي. والله لا خليني بالنهار الماء وكذا. شوفوا هذاك ال château. يعني ما على بالك واحد دائما الناس عايشه في ال château. شوف، ما عندناش كيما نتوما تبنيو بالطين وتبيضوا بدك التراب وتقعد هكا تقع عليها avocat ولا راجلها avocat ولا راجلها طبيب. هذيك surtout هذيك مريم وجميلة وهذيك عزيزه، هذيك طلالبه بخسوا jamais تقول لك. يا اما هذوما الامور هذه مش الناس الكل كيف كيف، معناها نهضروا في واحد. ولا لا. مش ما يمثلوش الشعب كامل، كاين ثلاثة ولا اربعة من الناس. انا قاعدة نشوف هذيك رشيده اللي راحت للطليان، femme de ménage، راحت جابت طلياني قودته ونسلته، اشري اشري اشري. والصداقة ما تعرفش خلاها، ما تمدش الصداقة خلاها، وهي تحصل في روحها. وانا خدمت، واش خدمت؟ كنت تمسحي في الكزاز، دركا جيتي لهنا كما لمكش هذاك الطليانيه هكي في حاله. كتر خير ديتيو طلاونا زكي، ديتيو اليهود، ديتيو الصبليون. احنا مش كيف كيما الجزائر احنا. صحيح. ما احنا عايشين خير منكم. خلي باش نعت بيجو نعت راس الحمراء وراس الديوجافي هذيك. انا وشكون البلاطلاج هذا؟ بالفدار هذا. بالفدار. كاع بالفدار، يعيطوا له بالفودار، la plage de Belvédère هنا. Regarde، شوف، regarde bien. انا مكره في هذيك الصحفية اللي تهدر تطيح في الجزائر، يقول لك يما طابت هنا ولا جات تحل، نبدا بك انت الاولى، ناكلك هكاك هنيا نبلعك. نهار طيحي في تبون وطيحي في فلان خير منك. احنا جبناها، المجاهدين تاعنا جبناها بالدم. هذه الهضرة لا. يقول لها ما بقيتيش تهضري، يقول لها انت كون ما تخدميش ما تاكليش هيك، تخدمي تاكلي في الحرشيه هذيك تاع الزيت هذاك والماء. احنا ديك jamais ناكلو بها احنا هذاك la soupe هذيك تاعهم، هذيك الحالة واحد la soupe يطيبوها في قيد سكارة، انا نشوفها وانا نقعد نتقيا. شوفي الجاري تاعنا يا حناني يا بناني، شوف الجاري تاعنا ورا البصولات كي طيبوا الدجاج محمر، البصولات تقولي شكشوكة. هذيك الكسرة، روحوا شوفوا الكسرة تاعنا، المطلوع والرخصيص وخبز كوشة كيف والمدلل. هما مش كيفكم نتوما تحميوها في les plateaux، مش حتى مغسولين مزنزرين، تبنيو هكا واحد القبة وتحطوا النار وتحطوا الكسرة في بلاطو مزنزرين وتاكلوها، واحد العيشة كي تاع الكلاب. يعني قاعدة نتبع فيك من ويحيى هذاك السكران هذاك الراي ال président هذاك خاصو راه يولي شيخ ديالنا. C'est bon. لا مازال حتى الراس الحمراء ناض. هذا واش هو البحر؟ هذا هو بالفدار. بالفدار. قداش نقولوا هنا؟ شوفي la plage. بونا بيتش هذه. بونا بيتش. بونا بيتش. ومازال تاع الشط ومازال تاع القالة ومازال تاع بيجو. تغرقي حتى نلتوحن. اما ولادنا الرخاص اللي يروحوا لتونس يعوموا في تونس مع بخراطيحهم، انا نعوم في البحر تاعي في الخرا تاعي وما نروحش نعوم في الخرا تاع التوانسة اللي بالفلفل حار والهريسه. ام les jeunes تاعنا اللي رخصونا sinon دوك الصور نروح نطلع سيدي، نروح لبلاد اخرى غير تونس. امكم قطعت لكم السرة تماها. ماشي ما نطلعوا على تاعنا على ولادنا. يحقش راسو يقول لك اني رايح لتونس، وش فيها باباك وامك مدفونين تما؟ يروح لبلاد اخرى. وش فيها؟ اني رحت لها كنت نصوم فيها انا رمضان، نروح ما فيها حد شيء. La Regumiboita تاعنا خير منها. يهود محمد. المهم ما يغيتوكش خلاص. انا من نهار سرقوني البيدون تاع l'essence قلت لك مازال يحبوا يورثونا في l'essence، وارثينا في الضوء، وارثينا في الاكسجين، وارثينا في السكر، وارثينا. بن عمي فيقوا مع رواحكم، فيقوا مع رواحكم، فيقوا مع رواحكم، خليونا خيرنا لينا احنا. هبطنا علينا كي هاجوج وماجوج. اللوبيا الاخرى تدي، وحنا ما ناكلوش اللوبيا ولا عدس، وانتم يعايرونا تاكلوا لوبيا ولا عدس، وهما حق ربي كل يوم لوبيا ولا عدس يطيبوا فيها. احنا والله ما نطيبوهم. هيا احنا ولادنا متبعين les casse-croûtes برا. وشو la plage ده وش اسمه؟ عين عشيرة ده. هاي عين عشيرة، كان ولادي نجيبهم انا نعومهم انا. هاي راس الحمراء، هاي راس الحمراء تاعنا. هاي راس الحمراء. Regarde. هذا وش تاع ال militaire؟ هذا poste police هذا. هذا عنابة تطلع للجزائر هيك تغرقي تهملي يا الصحفية تاع الكذب، هذيك اللي عينيها خضر هذيك العام وهي تكذب. هذه راس الحمراء. ولا هاي راس الحمراء، ولا شوفي تجي هنا تموتي. تلك جا الرئيس تاع اني بكي، الرئيس تاع فرنسا ويبكي على الجزائر. انتوما كتكحلوا ليها. انا 4 saisons لهنا في النهار 4 saisons. انا عندنا الصباح زي القيلة زي العشية زي الليل زي normal. ربي بعث لنا خير. انتوما لا رمضان تصوموا ضربان في بعضك بالماس. ايه شو غير كي يبقى مقفولة ودول في وهنا تقتلونا كل. Regarde les jeunes تاعنا ها كلهم ب les voitures. Regarde la plage هذه تاع يسموها دي. هذه فيفي. هاي فيفي. كان هاي فيفي، هاي راس الحمراء. ان شاء الله برضاك. هاي الفنار تاعنا. غادي نجيبو التايات لهنا. Regarde هاك شوف، regarde راس الحمراء. كان يحب يجي، يحب يقعد هنا يكلم يروح. راني شاكا يما هنا. يا كاين ناس في الفيديوهات يسبوا الجزائر او ما تفرجهم ساعة ساعة تقعد كيما نقولوا حنا ت répondi لهم. هنا فيفي تحتها. هذاك l'hôtel شمس الحمراء هذاك. نزوميو هاكا تخرج. على هنا هذيك les deux frères. هذيك كي تغرب الشمس تدخل في نصهم في les deux rochers، هذوك روشيات الزوز. هيك deux frères. اعملها تاي يا شيخ، اعملها. انا نجيب لك argent من هاي واش نجيب لك؟ قول هاي ما كملتي صحيح. قلت له شوف النظافه، les plantes، قال لك نروح البسكره نجيب لك واحد. هذه يما ها نصور هكا ها. روح جيب لي bol تاع تاي. هذا هنا التاي. هاي الولاد، السلام، كاين تاي؟ ان شاء الله. ما في دوره ضيقه. هاي c'est bon.